الحياة في المدن في ألبانيا مش حياة ليلية. أي مكان تحب تروحه وأي حاجة تحب تعملها هتكون بالنهار. الحياة الليلية هنا السهر والحفلات والكافيهات مش بتستمر لوقت طويل في الليل، وده تقريبا في كل مدينة في ألبانيا إلا المدينة دي. أنا دلوقتي موجود في فلورا، أهم مدينة في الريفيرا الألبانية، أكبر مدينة على الساحل الألباني للبحر الأدرياتيكي، من أهم مدن ألبانيا وتاني أهم ميناء في البلد. مدينة قديمة اتأسست في القرن السادس قبل الميلاد. فلورا كانت مستعمرة يونانية فترة طويلة، وبعدها بقت عاصمة لألبانيا لفترة قصيرة. وفي سنة 1912 تم إعلان استقلال ألبانيا من المدينة دي اللي عدد سكانها تقريبا 80,000 نسمة. قبل ما نشوف الحياة الليلية هنا، تعالوا نشوف الحياة النهارية شكلها ايه. الحياة بالنهار في فلورا يعني بحر ورملة وشط ورحلات بحرية وجزر بعيدة وجبال وكهوف في المية. حوالي 30 دقيقة من المدينة جوه البحر هنوصل لجزيرة سازان، جزيرة فيها شواطئ من أحلى شواطئ ألبانيا. ممكن ناخد زودياك سريع لغاية هناك. قريب من جزيرة سازان موجود شبه جزيرة اسمها كارابورن، نفس الطبيعة الجبلية ونفس شكل الشواطئ، ودي اللي احنا هنطلع عليها النهاردة. شبه جزيرة كارابورن فيها جبال كتير على المية على طول، وعلشان كده هي فيها مجموعة كهوف كتير. الكهف ده اسمه كهف هاتشي أليو. هاتشي أليو ده واحد من القراصنة الألبان فترة الدولة العثمانية، واللي استخبى في الكهف ده من هجوم السفن الإيطالية، واللي كانت بتحاول تقضي على القراصنة اللي على حدودها البحرية. بس سكان كارابورن اعتبروه بطل وسموا الكهف على اسمه. المية ساقعة تلج هنا، تلج بس تحفة، عشان هي وسط الكهف تقريبا فمفيش شمس، فالجو ايه؟ العمق كام؟ لا عميقة جدا، لما نزلت يعني حاولت تلمس الأرض مفيش أرض تحت. رحلة الزودياك للمكان ده بتبقى رحلة ممتعة جدا، خصوصا لما بنقرب أكتر من كارابورن وبنشوف الجبال جنبنا. ده واحد من الشواطئ الموجودة في كارابورن. الشط نفسه مش كبير والجبال قريبة جدا من المية، فعشان كده خلوا الشط موجود على درجات أو مصاطب فوق بعضها. الشط هنا صغير وفيه حصى كمان، جزيرة كبيرة بس الشط بتاعها صغير. المكان ده هو محمية طبيعية اسمها محمية سازان كارابورن البحرية، واحدة من أهم المحميات الطبيعية البحرية في ألبانيا. 125 كيلومتر على البحر الأدرياتيكي اللي بيفصل ألبانيا عن إيطاليا. الطريق البحري هو الطريق الوحيد علشان توصل للمحمية، بس مش شرط تاخد سبيد بوت، ممكن تاخد يخت كبير أو مركب. بص المراكب بتتحرك ازاي، الهوا مطير الدنيا. ايه لقيت ايه؟ شكله غريب. بص الألوان. ده الشط ده؟ تحفة. احنا بنحاول نطلع ريد جنب الشط. هوبا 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 صغيرة دي. يا رب ناشفة مش كده؟ بقها بتتحرك. بقها كمان اهو. هي بتتاكل؟ بص دي بتتفتح من الجزء ده بأي حاجة، تتقسم اتنين، بيبقى فيها لونين، لون أصفر أو لون برتقاني
ولون اسود. الاسود ما بيتاكلش، الاصفر هو اللي بيتاكل، بيتعصر عليه شويه ليمون ويتاكل. مليانه بقى طاقه وفيتامينات وكل حاجه. ابراهيم، هو في شط تاني؟ في بس يعني غير شركة. لا، في الجزيرة هنا هو الشط ده بس ولا في شط تاني غير ده؟ لا، في كذا شط. الجبل اللي فوق الشط فيه كافيهات عالية بتبص على البحر، بس مش باين بقى قوي يعني من الغابات دي. كمان في كامبينج في الحتة ديت. ده كافيه اللي ورايا ده. هنا في بار تاني، بس مفيش مكان كبير يعني، فانا هنزل بقى على طول. لقيت حاجة فوق؟ لا مش حاجة؟ ما لقيتش حاجه، لقيت طريق طبعا. كافيهات بس مش كده؟ بس هو شكل كده. اوكي. في ناس بتعمل كامبينج هناك. شفتوها. الناحية التانية بقى الكهف. الكهف اللي احنا دخلناه وصورنا فيه ده الناحية التانية من الجبال ديت. خدنا اللانش وعدينا البحر من الناحية دي وجينا المرسى اللي تحت ده. هو ده اللي ممكن تعمله في المدن الساحلية في ألبانيا بالنهار. أما بالليل فالوضع هنا مختلف شوية. فلورا بالنهار ممكن تبان مدينة هادية، لكن لما توصل لكورنيش المدينة بتشوف حياة تانية خالص. الكورنيش هنا مكان مناسب لكل حاجة، المشي والعجل وملاعب في كل مكان. جينا متأخر، نزلنا عشان نلحق نشوف غروب الشمس من هنا. في حتة عالية فوق عايزين نطلع نبص عليه من فوق. يلا بينا. هنا على الكورنيش عاملين أماكن كده ممكن تطلع منها تتفرج على البحر وعلى البلد من فوق. هطلع اشوف المنظر عامل ازاي. الغروب خلاص، الشمس هناك اهيت، فاضل لها دقيقتين. ايه، اصوات غريبة ولا ايه؟ سمع اصوات غريبة. متعب قوي. مقفولة؟ طلعت مقفولة. انزل تحت، انزل تحت. في ملاعب تنس وكورة في كل حتة على الشط على طول. في آخر الكورنيش هناك بقى، من أول هنا لغاية آخر المباني اللي هناك دول. الجنب التاني كله مطاعم وكافيهات في كل حتة على الكورنيش. فلورا مدينة مساحتها مش كبيرة وشوارعها ضيقة زي أي مدينة قديمة، وزي أي مدينة قديمة في العالم لازم يكون فيها منطقة السوق القديم. واحد تاني من شوارع فلورا ده في السوق القديم، منطقة السوق القديم. السوق القديم هنا هو منطقة كبيرة للمتاجر والكافيهات والمطاعم. أي هدية أو تذكار هتجيبه من فلورا هيكون من المكان ده. هنا المكان كافيهات، أماكن بازارات. احنا في الأول في مطاعم برضو، سوق صغير بس دمه خفيف. المطاعم هنا الأكل بتاعها شكله كويس برضو. ممكن تاكل هنا دونر، الشاورما التركي المشهورة، وكمان البيتزا هنا من أحلى البيتزات اللي تاكلها. البيتزا في جنوب ألبانيا عموما منتشرة جدا، وده لقربها من إيطاليا. أما
بالليل ففي حياة تانية مختلفة تماما بتبدأ هنا. على عكس كل المدن في ألبانيا، المدينة دي لغاية الساعة 12 والناس مالية الشوارع بالشكل ده. تقريبا كده مفيش حاجة على الكورنيش في فلورا غير الكافيهات. كل الكافيهات مليانة ناس لغاية الساعة 12، وشكلها كده لسه مكملة لواحدة 2 3. وتقريبا كل الكافيهات هنا فيها حفلات وسهرات. الشعب الألباني اللي بتشوفه هنا غير الشعب اللي شفناه في تيرانا. الشارع بيبقى زحمة جدا بالليل، والكافيهات صعب تلاقي فيها مكان بسهولة. زي ما قلت لكم في فيديو قبل كده ان الأكل في ألبانيا هو أكل تركي أو إيطالي أو يوناني، وعشان ألبانيا ما كانتش دولة سياحية من فترة طويلة فالإنجليزي هنا هو لغة مش مفهومة خالص، فممكن تعمل حسابك انك هتتعب شوية لما تيجي تطلب أي أكل. واضح جدا من اللي بتشوفه في الشارع هنا حب الشعب الألباني للأغاني والمزيكا، بس الأغاني والمزيكا بتاعتهم مش اللي بلغات تانية. معرفش السبب في كده هو اقتناعهم بثقافتهم أكتر ولا بسبب إنهم كانوا دولة مقفولة لغاية وقت قريب. ده يا جماعة حلاق متنقل عربية، مش عارف بقى الناس دي مستنية تحلق ولا ايه. يعني أسد غريب الشكل في مية مفتوحة طول اليوم 24 ساعة بالمنظر ده. رحت مدن كتير في ألبانيا، في اختلاف موجود بين كل مدينة والتانية، لكن الناس اللي شفتها في كل مكان الفرق بينهم مش كبير. الناس هنا في حالها بتحب الحياة وعاوزة تنبسط، حياتهم هادية حتى في احتفالاتهم. ميكس الثقافة الأوروبية والإسلامية مع بعض بيخليك مش قادر تحكم عليهم أو توصفهم، برغم إن احنا ممكن بسهولة نعمل كده. وبكلمة واحدة، ألبانيا.